السلام عليكم، شلونكم اصدقائي الحلوين؟ اليوم ويانا درس جديد اللي هو شلون ننزل جيش كامل ببلاش، طريقة سهلة وحلوة وتفيدك تطور السور مالتك اللي هسه انا جاي ابدي اطور بيه، موارد، تطور ملك وملكة بسرعة يفيدك. اول شي لازم يكون عندك المعسكر الجيش مالتك ممتلئ على الاخر، حسب الساعة مالتك قد هو لازم يكون عندك ممتلئ. نروح اول شي مثل كمثال، احنا شو نريد؟ نريد نهجم بيكا كمثال. انا هنا عندي تنانين، انا قبل شوي سويتها لان هذا هجم بتنانين. بعد كمثال نقول بيكا، نروح اول شي نجهز لنا البيكا. مثل ما شفتوا جهزت البيكا. هاي طريقة تجهيز البيكا بسرعة، نزلتها بالفيديو السابق. نروح اول شي، ثاني شي، العفو، اول شي خلصتها طبعا. ثاني شي جهزنا البيكا كملناها. نجهز برا غولم، او تريد هاي كلب الحمم، انت نسيت اسمها، حتى على مود الوقت يتأخر تخليها هنا بالبداية. تروح تفرغ جيشك تهجم بيه تخلصه. راح اشوف لنا فد خاص زين شوي بالموارد. نقول هسه هذا نخلص منهم، هذا ما احتاج الموارد، انا مشروع ثاني. مثل ما شفتوا نجهز لنا، لا تجهزون برابر لان الوقت مالتنا قصير 5 ثواني، فجهز مفجر السور. اجهز، انتبهوا عليه شوي. من جهزوا مفجر السور شو تسوون؟ تسحبون مفجر السور تخلوه بالنص، بحيث تكون البيكة او التنين او اي شيء تريده بالاخير. تمسح، هسه انا حاط اللافا هنا، او لافا تريد او الحجري الصخري نفس الشيء، نمسحها. بس تحتاج لك جوهرة واحدة، نعطيها جوهرة. ومثل ما شفتوا يا سلام، 8 بيكة معسكر الجيش نمله. نريد نطلع الديكة الثانية، بس نمسح فجر السور. مثل ما شفتوا ملت مع المعسكر بكم بيكة؟ 8 بيكة بجوهرة واحدة. وشكرا، مع تحيات حسين.